في بلد مثل السعودية يضيع الخط الفاصل بين السياسي والديني، وهو أمر تكشفه تفاصيل القضية بأنه استخدم كورقة لخدمة أهواء بعض من العناصر الأمنية، من حيث لا يعلم الفقهاء الذين تم توظيفهم لخدمة مصالح أخرى غير ذات علاقة بما يخشون أو يتوقعون. وكنت كل تحقيقي كده حسبي الله حسبي الله. كان ساعات يقول لي ارفع يدك واوقفي، ويمسك العصا يقول لي والله لا اجيبك ولا اجيبك، انت خبيثه تحسبي نفسك. بعدين لما ما حصل مني ولا كلمه راح جاب مدير السجن، جاء قال كده وقف قدامي يقول لي وشوفي احنا جبنا رجال بلحام بكيناهم، انت حرمه تحسبي انك لا انت محجبه، بنستحي منك والله نجيبك. قلت له ايش اسوي لك ايش اقول؟ قال قول الحق، مين اصحاب زوجك؟ ليه متستر عليهم؟ هم السبب اللي جابوك هنا. قلت يا ناس انا ما اعرفهم ما اعرف شيء. قال خلاص تحمل اللي يجيك. وقعدت ذيك اليوم 9 مساء لما 10 الفجر في التحقيق، وبنتي ما ادري عنها نهائيا. كنت اشوفهم يتصلوا عليه يقولوا له البنت البنت البنت، ومصمم ما هو راضي. واستمريت في التحقيق بهذا الأسلوب لمدة 2 شهر، وأنا ما أنام، ما يخلوني أنام. قلت له محمد عبد الصالح عديلي ومزوج بنت عمي، يعني زوجته أخت زوجتي بنت عمي في نفس الوقت، يعني ما معقول ما أعرفه. قال لي ادعي المهدية وانت ما تبعه. قلت يا اخي محمد عبد الصلاح لا ادعي المهدية ولا انا من اتباع المهدية ولا من اتباع حد. قال لي الا كلب يا ماني، وزبطني ركني برجله. طبعا طحت انا لاني مقيد ومكلبش، طحت ودقيت في راسي عرض البلاط لين طلعت لي جيك يعني انتفاخ في راسي. استمر الضرب طبعا، ضربني فترات، ضربني لين يدي ورا مسر المكان هذا كله ازرق، واخذوني رموني على الزنزانة. سيتحدث الفقهاء بما يعلمون، وسيوظف الأمنيون ذلك وفق ما يخدم أهواءهم وما يريدون، أو هذا ما تحكيه مأساة الأسرة الضحية. كيف أنا أطلع على رجال؟ أنا زوجي غيور أشد منكم، أنا ما أقدر أعرف أحد. ما يصدقون، انت كذابة دجالة لا تصدقوها يا كلاب يا يمنى. بس يجوني بال4 بال5 بال6 يحققوا معايا، وكله حوالين زوجي انه يدعي المهدية. وليش اسمه محمد؟ تحكي النصوص المتعلقة بظهور المهدي عن علامات في جسده، من بينها وجود شامة واستطالة في اللسان، وهي ما أراد له الأمنيون أن تبدو بمثابة أدوات للجريمة التي افترضوها داخل خيالاتهم. فكان يسألني لسانه طويلة، كنت أقول لسانه مش طويل، يعني أنا قصدي إنه سفيه، لسانه مش طويلة. قال لي لا أنت فهمتيني غلط، يعني لسانه طويلة يعني من خلقتها. قلت إلا فيها لسانه طول. لم يدعي الرجل المهدية، ولكن الأمر كذلك كان على من صمموا القضية أن يجدوا سبيلا إلى جعله يفعل ذلك، وحين لم يجدوه فكروا كما يبدو في صناعة شهود من أهله، فأزاحوا القيم والأعراف والقوانين والمواثيق المحلية والدولية جانبا، وبدأوا ممارسة انتزاع ما يريدون بالطريقة التي يريدون. ليش أخوك يدعي المهدية؟ قلت له أخوي ما ادعى المهدية. قال تكذبي؟ قلت ما كذب، أنا ما سمعته. قال أنا أوريك في المباحث الثانية إيش يسووا فيك. 9 من ذو الحجة، يوم عرفة، يوم حرام في شهر حرام في مشعر حرام، لكن ذلك لم يكفل لأسرة الحودلي أن تتناول إفطار صومها في منزلها ذلك اليوم. الناس كانوا نافرين من عرفة إلى مزدلفة، وإحنا جالسين في بيتنا، أنا وبنات وأطفال
أنا رجال عاجز. ثم جون المباحث حقهم في المغرب، زهموا على عيالي واحد وهذا الثاني من مقر عملهم، راحوا بعد زوجة هذا إلى بيته وأطفاله 5 أنفار شالوهم وجوا علي وأنا في البيت. قاموا يلا، قالوا يلا أخرجوا من البيت. قبض علي وأنا في يوم عرفة بعد صلاة العصر. طبعا احنا وحريم اخواننا كنا كلنا في البيت. في آخر ساعة الساعة 5 كان نجهز للفطور. لم تسفر أساليب التعذيب في الأرض الحرام عن نتيجة، فقرر الأمنيون الانتقال بالقضية إلى مكان آخر. وبعدين لما شلوني دخلوا السجن لما قرب الفجر، شلونا سجن الذهبان في جدة. أنا وسلفتي اللي متزوجين وأنا إخوان، أيوة معاه 2 أطفال. واحد من أطفاله حصل له حالة نفسية، وكان يأكل في نفسه، يعضعض نفسه ويشقق ملابسه ويصيح. وهذا تحكي هذه القائمة أسماء من تم اعتقالهم وتعذيبهم بغرض انتزاع اعترافات جبرية تحت ألم التعذيب النفسي والجسدي. ومثلما تكشف القائمة عن حجم الجريمة المرتكبة في حق هؤلاء، فإنها تكشف أيضا عن أدلة دامغة في انتهاكات حقوق الطفولة إلى جانب انتهاكات حقوق الإنسان، دونما وضع أدنى اعتبار للمواثيق الدولية الملزمة للدولة هناك. وذلك أن من بين المعتقلين في سجن الجنايات الكبرى وقضايا أمن الدولة أطفال لم تتعدى أعمارهم شهورا معدودة. حين يتعلق الأمر بنافذة للكسب، ينكشف الغطاء عن شعارات الوطنية وواجب الأجهزة الأمنية نحو المواطن عن عقول المخربين، كما يبين بعدا آخر للقصة المأساة. لم تعد القضية محصورة في حدود السجن السياسي ولا في حدود أراضي المملكة، لقد كبر الخرق على الراقع، وعبرت القضية حدود السياسة والجغرافيا في آن معا. أجيب أخوك، أحضر أخوك محمد. قلت له طيب إيش سوى محمد؟ قالوا محمد مصلح حاجات كبيرة. طيب إيش هي؟ قالوا ادعى المهدية على الحرب ضد السعودية، على انقلاب على الحكم السعودي، إعلان الحرب ضد إسرائيل. 3 قضايا. في هذه العشة النائية اختفى محمد شهورا من عذابات الرجال والنساء، الكهول والأطفال من عائلته وأقاربه، حتى كان ما كان. هذا المكان من دير جابر بمحافظة الحديدة كان يختبئ محمد عبد الصلاح المطلوب للسلطات الحكومية السعودية، ولمدة عام قبل أن تداهم المنطقة قوات الأمن اليمنية بضغوط من الحكومة السعودية، وألقي القبض عليه. لم يكن يملك أي أسلحة أو لم يقاوم، بل خرج وسلم نفسه. اعتقل المعني بالتوقيف على أساس تهمة كيدية هي ادعاء المهدية، يعني انتفاء مبرر الإبقاء على الآخرين مجرد رهائن ومعتقلين من خارج المنطق والقانون.